سبحانك يا مولانا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد أيها الإخوة، فاليوم بإذن الله تعالى نحن نواصل كلام حول سورة آل عمران ووقفات التدبر في سورة آل عمران، ومع قول الله جل وعلا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. هذه الآية تتكلم عن ركن من أركان الإسلام، والإسلام لا يتم للإنسان إلا أن يأتي بأركان الإسلام، لكن من رحمة الله تعالى أن جعل هذا الركن وهو ركن الحج مقيد بالاستطاعة، وهذا من رحمة الله تعالى. يعني هذه الآية جاءت بلفظ يدل على وجوب الحج، حتى أن الإمام ابن العربي عليه رحمة الله في كتابه أحكام القرآن، الإمام ابن العربي عليه رحمة الله، هو يقول: هذا من أوكد ألفاظ الوجوب عند العرب، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. يقول إن هذه الألفاظ التي جاءت في الآية عند أصحاب اللغة العربية تعتبر أوكد الألفاظ. يعني الإنسان إذا أراد أن يؤكد لفظ فلن يجد أوكد من هذا الأسلوب. ولله على الناس، يعني فرض الله عز وجل على الناس وأوجب على الناس: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. هذا من أوكد ألفاظ الوجوب عند العرب. وهنا يأتي السؤال: لماذا الله عز وجل أتى بالحج على هذه الصيغة، يعني بأوكد الألفاظ، واختار له أوكد العبارات؟ لماذا؟ ما هو السبب؟ قال رحمه الله تعالى: وجاء ذكر الله تعالى للحج بأبلغ الألفاظ للدلالة على ثلاثة مسائل. المسألة الأولى تأكيدا على حق الحج، لأنه حق على يعني هذا مطالب به العبد. النقطة الأخرى تعظيما للحرمة، لحرمته، أنه عظيم عند الله وحرمته عظيمة عند الله. أيضا تقوية للفريضة، حتى يقوي الله عز وجل فرضه على الناس. فما جاء مثلا حجوا أيها الناس، ومثلا وما جاءت الآية أيها الناس حجوا إذا استطعتم. يعني كان ممكن يأتي الأسلوب بهذه الطريقة: أيها الناس حجوا البيت إذا استطعتم. كان ممكن تأتي الآية هكذا، ولكن الله عز وجل أتى بلفظ يعتبر من أوكد الأساليب هكذا: ولله على الناس، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. انتهى كلام ابن العربي رحمه الله تعالى. ولكن يا إخوة نأخذ من هذا الأسلوب، من هذه الكلمات: ولله على الناس حج البيت، كأن الآية تقول: إذا حجيت البيت، إذا حججت البيت فحج لله. اجعل حجك لله، ولله على الناس حج البيت. أنت مطالب وهو فرض عليك وقد كتبه الله عليك، ولكن أيضا الآية كأنها تشير إلى أنه اجعل حجك لله تعالى مخلصا، لا تجعل في حجك أمور أخرى وأغراض أخرى، ولكن حاول اجتهد أن تكون نيتك بالذهاب للحج مخلصا بها لوجه الله تعالى. تأخذها من الآية: ولله على الناس. أيها الناس أخلصوا حجكم لله، لأن الذي فرضه عليكم هو الله تعالى. لا تطلب بغير الحج إلا وجه الله. الآية سبحان الله، وهذه الآية أسلوبها قوي، طريقتها قوية الآية: ولله على الناس. وهذا ما جاء في غير هذا، لم يأتي هذا الأسلوب إلا في الحج. ولله على الناس حج البيت
من استطاع إليه سبيلا، هذه جاءت رحمة غير المستطيعين، لأن الإنسان مثلا قد لا يستطيع بسبب المرض، قد لا يستطيع بسبب يعني أنه لا يملك المال، قد لا يستطيع بسبب أنه يعني عجز، أي سبب من الأسباب، منعه سلطان، منعه عدو في الطريق، لم يستطيع أن يصل لأسباب من الأسباب، قد يحصل يعني له بعض الأعذار. فمن رحمة الله تعالى أنه قال لمن استطاع إليه سبيلا. كلمة لمن استطاع إليه سبيلا كأنها تشير على أن الإنسان عليه أن يبذل كل الجهد وكل السبل وكل الاجتهادات، يعني ما دام أنه يجد سبيل أن يصل إلى الحج فعليه أن يجتهد. لمن استطاع إليه سبيلا، يعني إذا وجدت أي طريقة، أي وسيلة، أي سبيل حتى تصل فافعل، ولا تقصر ولا تعطل ولا تؤجل. وطبعا الآية واضحة أيها الإخوة، وهي من فرائض الإسلام. بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. أيها الإخوة، نقف بعد ذلك مع قول الله عز وجل: وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسول ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. الإمام ابن عاشور عليه رحمة الله في كتاب التحرير والتنوير يقول: في هذه الآية دلالة على عظم قدر الصحابة رضي الله عنهم. يعني هذه الآية تدل على أن الصحابة لهم قدر عظيم عند الله. من أين؟ وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسول. يعني الصحابة رضوان الله عليهم في زمانهم كان هناك أمرين تعصم الصحابة من الوقوع في الكفر. هناك أمرين وتعصمهم أن يقعوا في الضلال. أمرين: الأمر الأول أنه كان فيهم رسول الله حيا موجودا بينهم صلى الله عليه وسلم. الأمر الثاني آيات الله التي تتلى عليهم وهي القرآن وكلام الله تعالى. إذن الصحابة رضوان الله عليهم لما كانوا في زمانهم كان هناك أمرين تعصم الصحابة أن يقعوا في الضلال. الأمر الأول وجود النبي صلى الله عليه وسلم. الأمر الثاني القرآن الذي كان ينزل. ويعني الإمام ابن قتادة رحمه الله تعالى يقول قتادة رحمه الله تعالى: أما رسول الله فقد مضى إلى رحمة الله، وأما الكتاب فهو قائم على وجه الدهر. يقول: ما معنى الكلام؟ يقول: أما الرسول فقد ذهب صلى الله عليه وسلم، ولكن القرآن باقي. إذن الصحابة كان يعصمهم من الوقوع في الضلال أمرين: حياة الرسول بينهم صلى الله عليه وسلم، والأمر الآخر القرآن الكريم. قتادة رحمه الله يقول: أما رسول الله فقد ذهب إلى رحمة الله، وأما القرآن فهو باقي على وجه الأرض إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. إذن القرآن يعصم الإنسان من الوقوع في الضلال. سبحان الله. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسول ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. ولهذا يقول يعني رحمه الله تعالى يعني ابن عاشور: وهذا يدل على قدر الصحابة وأن لهم وازعين كانا يمنعانهم من الوقوع في الضلال: سماع القرآن ومشاهدة الرسول صلى الله عليه وسلم. فكان وجوده بينهم عصمة لهم من الوقوع في الضلال عليه الصلاة والسلام. مجرد حياة الرسول صلى الله عليه وسلم بينهم كانت عصمة لمن شاهده من الوقوع في الضلال صلى الله عليه وسلم. ولكن كما قلنا يعني الرسول قد مضى إلى رحمة الله، ولكن القرآن باقي، فهو عصمة للمسلم إذا تمسك به، عصمة للمسلم إذا تمسك به. بعد ذلك أيها الإخوة نقف مع قول الله عز وجل:
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. شفا حفرة، الشفا هو معناه على شفة الحفرة، معناه على فم حفرة، وحفرة حفرة من النار، يعني نار جهنم بسبب أعمالكم وذنوبكم، وكنتم في الكفر أيها الصحابة وأيها من أسلم. الكلام كان يتكلم عن الأمة عامة، ونزل في زمن كان حول النبي صلى الله عليه وسلم صحابته. كنتم قبل أن تسلموا في مكة وغيرها على شفا حفرة من النار، كنتم قريب أن تقعوا في النار فأنقذكم منها بالإسلام وبالإيمان. هذه الآية عندما تجمعها مع قول الله عز وجل: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون، هذه الآية عندما تجمعها مع قول الله تعالى: وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم، سبحانه وتعالى. وهنا ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير، عندما تجمع الآيتين مع بعضهما أيها الإخوة، فكأن الآية تقول: كما عرفتم يعني النعيم والكمال بعد الشقاء، أنقذكم من النار، أنقذكم من النار، فالأحرى بكم أن تسعوا لإنقاذ غيركم حتى يعني يكونوا إلى أحسن ما أنتم إليه، حتى يأخذوا معكم الطريق إلى ما أنتم يعني إليه. ما معنى هذه الآية؟ يعني أيها المؤمنون أنتم كنتم قريب تكونوا من أهل النار، كنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم الله عز وجل من ذلك، خلاص يبقى في قلبكم هذا الإحساس، فتدعون إلى الله عز وجل وتأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر حتى تنقذوا غيركم. الله عز وجل: كنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم، تذكروا هذا فلا تغفلوا. فإذا رأيتم الآخرين يقعون في النار وعلى شفا الحفرة وقريب أن يقعوا في النار، أنقذوهم، لأنكم عرفتم نعمة الله عليكم بعد الشقاء ورحمته بكم بعد العناء. كنتم على شفا حفرة من النار لكن الله رحمكم وأنقذكم. إذن قوموا بواجب الدعوة وأنقذوا الآخرين. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف. ما هي الفائدة؟ حتى لا يكونوا على شفا حفرة من النار. كما أنقذكم الله من النار أنقذوا غيركم من النار. يقول رحمه الله تعالى: أي كما عرفتم النعيم والكمال بعد الشقاء، فالأحرى بكم أن تسعوا لانتشال غيركم من سوء ما هم فيه إلى حسن ما أنتم عليه. يعني حاولوا أن تأخذوا بيد الآخرين، خذ بيد أخيك. نقف بعد ذلك على قول الله عز وجل: من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. هذه الآية تتكلم عن فضل أهل الليل الذين يقيمون الليل بقراءة القرآن ويقطعون الليل في طاعة الرحمن بين الدعاء والبكاء والسجود والذكر ودعاء الله عز وجل. إنها تمدح هؤلاء، وإنها تتكلم حتى عن أنه يعني قبل أمة الإسلام سواء من الأمم السابقة من أهل الكتاب كان منهم من هم فيهم هذه الصفات. قال تعالى: من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. في زمانهم وعلى شريعتهم وعلى دينهم كانوا يعبدون الله عز وجل. إذن فيهم العباد وفيهم الصالحون. والإمام النووي عليه رحمة الله يقول في كتاب التبيان في آداب حملة القرآن، التبيان في آداب حملة القرآن، يقول رحمه الله تعالى: ينبغي لقارئ القرآن أن يعتني بقراءة القرآن في الليل أكثر من غيره، يعني من الأوقات الأخرى. لماذا؟ ما هو السبب؟ يقول رحمه الله: لكونها أجمع للقلب وأبعد من المشاغل وأصون من الرياء.
ومن غيره من المحبطات، محبطات الأعمال. يعني الإنسان عندما يقوم في الليل لا يرى أحد ولا يشعر به أحد ولا يطلع عليه أحد، إذن هو يريد وجه من؟ لماذا تقول لا يراك أحد؟ ما هو المقصود؟ وجه الله. أيضا الإنسان في وقت الثلث الأخير من الليل في الغالب لا يتصل عليه واحد يقول له السلام عليكم لا بأس، لا يتصل عليك واحد في الثلث الأخير من الليل، يعني نادر إلا الضرورة، لا يوجد واحد يتصل. فإذا لا أشغال، لا واحد يقطع عليك القراءة، تقرأ القرآن وأنت مرتاح. أيضا هذا وقت يتنزل فيه الخشوع على القلب، وقراءة القرآن في الليل في الثلث الأخير من الليل تجد القرآن وأنت تقرأ سهل عليك القراءة، سبحان الله. وأنت تقرأ تجد التمتع بالقراءة أقوى، تجد حبل الأفكار ويعني العقل واستطراده في التفكير هنا وهناك قليل جدا. غالبا الإنسان إذا قرأ القرآن في الثلث الأخير من الليل فإن عقله يكون مع القراءة ولا يعني يشد هكذا أو هكذا، ويكون مستحضر يعني قلبه مع القراءة، وتمطر عليه رياح يعني أمطار الإيمان، ويرى الخشوع في قلبه والتأثر. فقراءة الليل في الثلث الأخير من الليل مباركة، فيها بركة وفيها سر. والدليل أنها دأب الصالحين، يعني حتى قبل الأمة الإسلام هي منهج. حتى الأنبياء من قبل الرسول صلى الله عليه وسلم يعني عبادة الله في ذلك الوقت يعني هي سنة يعني قائمة. والدليل من أهل الكتاب أمة قائمة، أهل الكتاب اليهود والنصارى أمة قائمة بالليل يتلون آياتنا، تزيد الآية بالتوضيح آناء الليل وهم يسجدون. إذن هذا يدل على أنه يعني رحمه الله الشيخ الإمام النووي يقول أنه يعني من يعني يعتني القارئ بقراءة القرآن في الليل أكثر، حتى أن بعض العلماء يقولون من أراد ألا ينسى القرآن فليقرأه في الثلث الأخير أو يقرأه في الليل، يقرأه في وقت الليل فإنه أحفظ للإنسان. من واظب عليه لا ينسى القرآن، ومن كان لا يحفظ ويريد أن يحفظ فالأفضل له هذا الوقت، فهو وقت السكينة ووقت نزول الله عز وجل، هو وقت مبارك فالإنسان يعتني به، ونسأل الله أن يعيننا على ذلك، نسأل الله أن يعيننا على ذلك. أيها الإخوة، نقف بعد ذلك مع قول الله عز وجل: وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. العدو عندما يواجهه الإنسان لابد أن يأخذ بالأسباب حتى ينتصر على هذا العدو. فمن الأسباب أن تستعد للقاء قبل أن تكون المعركة، ومن الأسباب أن تستعد بأفكار الخاصة بالمعارك، فإن المعارك ليست سهلة، تحتاج إلى الذكاء وفيها الخداع وفيها يعني الحرب خدعة كما قال عليه الصلاة والسلام، ففيها يعني هناك أشياء كثيرة في الحرب وفي القتال. لا بد من أن الإنسان يستعد عموما قبل أن يكون اللقاء مع العدو. لكن أيها الإخوة، مواجهة هذا العدو الخارجي يجب أن تكون بتحصين الداخل. وكيف نحصن الداخل؟ من خلال الاستقامة على أمر الله. الإنسان إذا كان مستقيما على أمر الله فإنه يتحصن في داخله، وإذا تحصن الإنسان في داخله استطاع أن يقاوم العدو الخارجي. فأنت لا يمكن أن تقاوم العدو ويكون الجنود الذين عندك ما عندهم مبادئ، ما عندهم عقيدة في الله، ما عندهم أن النصر من عند الله، ما عندهم عقيدة في كلمة الله أكبر، ليس عندهم حب للشهادة في سبيل الله، لا يقولون أننا إذا متنا فإننا شهداء عند ربنا. هؤلاء جنود
مجرد تطلق عليهم رصاص ينهزموا. جبناء يحبون الحياة ويخافون من الموت، ما عندهم، ليس عندهم عقيدة، لا يقاتلون على عقيدة. فإذا المسلم عندما يواجه العدو الخارجي لابد أن يكون محصنا من الداخل، محصنا تحصينا قويا. بلى، والله عز وجل يقول: وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. الصبر والتقوى تحصين داخلي أم لا؟ الإنسان عندما يكون فيه الصبر، القتال يحتاج إلى صبر، وأيضا عندما يكون تقي، هذا كله تحصين من الداخل أم لا؟ أنت الآن تربي وتبني في داخل هؤلاء الجنود الصبر والتقوى. إذا أصبح عندك جنود فيهم الصبر وفيهم تقوى الله عز وجل تزلزل الجبال يا رب، صبر تزلزل الجبال. لا تفكر في الوسائل، الوسائل الله عز وجل يعني يأتي بها سبحانه وتعالى، يأتي بها سبحانه وتعالى. الأفكار تخرج والناس يبتكرون الابتكارات وتخرج آلاف الحيل. حتى إذا كنت لا تملك السلاح بإمكانك أن تحتال على عدوك وتأخذ سلاحك. بقليل من الذكاء والصبر والتقوى الله عز وجل يأتيك بالنصر من حيث لا تحتسب. إذن لو كان عندي أجمل سلاح وأقوى سلاح ولكن عندي جندي لا يعرف الله وخائن وكذا، عندما يقولون له الأعداء خذ قليل من المال يقول لهم خذوا هذا السلاح أيضا أنا أبيعه لكم. يعني سوف يكون عندك جندي يعني خائن، يصبح بدل أن تقاتل به يقاتلك أنت، ينقل أخبارك ويصبح يشتغل مع العدو. إذن أنت ماذا تفعل؟ لو كنت تملك أقوى قوة ثم الجنود ليس فيهم التقوى يكونوا خونة، يصبحوا يمشوا مع الأعداء ضدك. إذن تحصين الداخل قبل لقاء العدو. طبعا أيضا لازم مواكبة يعني تطورات العصر. لا يمكن أن تقاتل أحدث الطائرات بالسيف، هذا لا يقول به الإسلام. الإسلام يقول وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. لابد أن تأتي بالأفكار التي يمكن أن تستطيع أنك تقاتل بها هذا العدو. طيب، يقول تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. الآية تتكلم عن الجنة وتتكلم عن الجهاد وتتكلم عن الصبر في سبيل الله. والآية كأنها تقول للإنسان: لا تحسبن أن ثمن الجنة رخيص، إن ثمن الجنة غالي، لأنها سلعة غالية. قال عليه الصلاة والسلام: ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة ليس بعدها نعيم. الناس في الدنيا يسعون وراء النعيم، ولكن كل واحد منعم هو مقهور في نعمته، لأنه يرى غيره متنعم أكثر منه هو في الدنيا، ثم المتنعم يرى غيره متنعم فوق منه، وكل صاحب نعيم ينظر إلى غيره فيقول لا فلان متنعم أحسن منه. ورب رجل نراه في الظاهر أنه منعم وهو في داخل قلبه معذب. كم من غني ميسور الحال صاحب أموال، لكن إذا وضعوا أمامه السفرة مشكلة من كل الأكل يقول انتظروا حتى أخذ حبة للسفرة، وانتظروا حتى أخذ حبة للضغط، وانتظروا حتى أخذ حبة للحساسية، وانتظروا حتى أخذ حبة للمرض ما أعرف إيه. ثم بعد ذلك يريد أن يأكل يقول أنا لا أستطيع أن أكل من شيء، لكن آكل قليل من هذا. طيب لماذا لا تأكل من ذلك؟ يقول أنا إذا أكلت من ذلك أتعذب، لا أستطيع. يملك الأموال والأموال، لكنه لا ينال من نعمة الله إلا ما كتب الله.
الله له. يرى عاجز. وكم من غني ثري صاحب أموال وصاحب من أغنى الأغنياء ثم يأتون به على كرسي المعوقين الذي يأخذ عليه مشلول لا يتحرك نصفه أو لا يتحرك رجله وهو من أغنى الأغنياء ولكن عاجز على الكرسي. ما نفعه ماله وهو في الدنيا. كيف تتكلم عن عالم الآخر؟ إذن هذا النعيم الذي هو نعيم الدنيا في الواقع، وإن كان الإنسان يراه في الظاهر نعيم إلا أنه في الواقع أحيانا يكون جحيم، وأنت تراه في قصر عظيم لكن هو في الداخل يعيش العذاب، مهموم مغموم، يريد أنه يبدد هذا الهم والحزن لا يعرف كيف، غير ناجح، أولاده لا يحبوه، يعني الناس من حوله فقط يخافونه أو يطمعون فيه. فهو يعيش حياة في الواقع لا يوجد من يحبه بإخلاص، لا يوجد من يريده أصلا، ولكنه يعني على رقاب الناس مثلا بالجبروت والقوة والسلطان، أو الناس طامعين في أمواله وإلى آخره. الحاصل النتيجة أن النعيم الدنيوي في الواقع عندما تأتي تحلله تجد أنه ليس نعيما، وإن كان ظاهره نعيم لكنه ليس نعيما حقيقيا. يكفي أن لذات نعيم الدنيا منغصة بالشيب والهرم. يعني لماذا تأخذ نفسك على هذا النعيم؟ إن نعيم الدنيا منغص. أقل شيء لو كنت سالم ما أصابك شيء، فإن نعيم الدنيا ينغصه على الإنسان أمرين: ينغصه الموت وينغصه الهرم. ما معنى الهرم؟ الإنسان يهرم ويقدر ويعجز، نقول بين قوسين يشرب يصبح شارب. فهو سنة الله، هذه الناس كلها فيها سواء، ما في واحد يقول أنا لا أصبح شيخ كبير. إذا أطال الله في عمرك سوف تصبح شيخا كبيرا، خلاص انتهى. يعني هذا معناه إيش؟ معناه أن نعيم الدنيا يعني وإن كان الإنسان يتمتع بشيء من نعيم الدنيا فهو مؤقت ويمشي يزول، وإذا هو حي يرى أنه يبتعد عن هذا النعيم قليلا يزول. فإذا إلى زوال. فإذا ما هو النعيم الذي لا زوال فيه؟ وما هو النعيم الذي لا شيب فيه؟ وما هو النعيم الذي لا هرم فيه؟ وما هو النعيم الذي لا نهاية له؟ نعيم الآخرة، نعيم الآخرة. ولهذا يقول تعالى جنات النعيم صراط الذين أنعمت عليهم. ذاك هو النعيم المقيم. ما معنى المقيم؟ ضد الزائد. نعيم مقيم دائم. الإنسان لا يستطيع أن يوقن وهو في الدنيا الآن، لأن الإيمان ضعيف. لو قوي الإيمان لرأيت نعيم الآخرة كأنك تراه بعينك الآن. حتى أن صحابيا من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم وهو في الغزو وهو في القتال يقاتل مع النبي صلى الله عليه وسلم قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: والله يا رسول الله إني أجد رائحة الجنة. وهو في الدنيا في الصفوف، لكن قوة الإيمان مع قوة اليقين مع قوة الصدق مع الله، رجل صادق سبحان الله العظيم، حتى أنه يقول للنبي عليه الصلاة والسلام: والله يا رسول الله إني أجد رائحة الجنة دون أحد. جبل أحد كان يعني الرماة على جبل الرماة عند جبل أحد، وكانت المعركة يعني تحت جبل أحد، فقال: إني أجد ريح الجنة دون أحد، يعني قريب أشم رائحة الجنة يا رسول الله. يعني ماذا تقول لهؤلاء الناس؟ قال الله عز وجل: رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. صدق، قضية الصدق.
ما عاهدوا الله عليه. ما الذي حصل؟ فمنهم من قضى نحبه قتل، ومنهم من ينتظر يتمنى متى تكون الشهادة، فرحان بالشهادة، يتمنى متى تكون الشهادة في سبيل الله. ومنهم من ينتظر وما بدل تبديلا. سبحان الله. فيا أيها الإخوة الكرام، إن الجنة غالية، وإن طريق إليها مليء بالشوق ومليء بالأشواق والمعوقات والابتلاءات رحمكم الله، ولكن هو طريق إلى نهاية سعيدة. المهم أنها نهاية سعيدة، وأنها النهاية التي يتمناها المؤمنون ويسعى وراءها الصالحون، ويعني أفنوا أعمارهم في طلبها. لا بد من الموت، لا فراغ، لا فراغ، لا فراغ. الكبير والصغير، الغني والفقير، الطفل والمرأة، كل نفس لا بد، لا خيار، لا فراغ. هذا حق، الموت حق لا فرار منه. لكن ماذا نريد من وراءه بعد ذلك؟ هل هناك طريق؟ أين نسير؟ هنا السؤال. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة؟ لا تعتقد ولا تظن أنك سوف تدخل الجنة هكذا كما نقول بالدارجة، يعني بالبلاش. لا تحلم بها. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم. لازم الامتحان في الدنيا، ولازم الإنسان يخرج على الحقيقة. جاهد في من؟ جاهد في الله. هو لا يريد إلا وجه الله. ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين، صابرين على طاعة الله. تأتيهم الابتلاءات والامتحانات. الإنسان أحيانا يكون تأتيه أشياء كثيرة تصده عن طاعة الله، لكن كله يرفسها ويرفضها ويرميها وراء ظهره. طاعة الله قبل كل شيء. ويعلم الصابرين. العقلاء يستحيون أن يطلبوا السلعة الغالية بالثمن البسيط التالي. يعني السلعة غالية، إذن يجب أن تقدم لها. الناس العاقلة تفهم سلعة غالية مش ممكن تقدم لها ثمن. نعم، إن العقلاء يستحيون أن يطلبوا السلعة الغالية بالثمن البسيط التافه، وهم يبدون استعدادهم للتضحية بأنفسهم في سبيل ما ينشدون منه. إلا أن الاستعداد أيام الأمن يجب أن لا يزول أيام الروع. معنى هذا الكلام أن الإنسان يجب أن يستعد الآن. إذا كان مثلا يريد فعلا دخول الجنة فإنه يبدأ بالاستعداد ويهيئ نفسه لهذه الطريقة، وتخرج أخلاق أهل الجنة فيك وأنت في الأرض قبل أن تصير إلى الله. مش معقول أنت تريد أن تكون من أهل الجنة؟ طيب بالله عليك، أهل الجنة يمشون على الأرض هكذا؟ لا، الله عز وجل قال يمشون على الأرض. كيف يمشون؟ الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. هؤلاء هم عباد الرحمن، هم أهل الجنة. أهل الجنة تشوفوا على الأرض قبل أن تلتقي معه في عالم الآخرة. تراه في الدنيا قبل الآخرة، صدقني والله العظيم. الجنة والنار تراها في الناس قبل يوم القيامة. تعرف أين تراها؟ تراها في أعمال الناس وأخلاق الناس وتصرفات الناس. بعض الناس عندما ترى تصرفاته تقول سبحان الله، والله فعلا الله خلق النار. يعني يقتل الأطفال بالكمان ويدمر البيوت على الحوامل ويدوس المصحف تكسر المساجد وتدمر البلاد والعباد وتشرد الملايين، والناس في شدة البرد الأطفال يطقطق يعني عظامهم، يعني تسمع صوت عظامهم وهم في شدة البرد. أين ذاهب هذا الرجل؟ ثم عندما تسأل الأسباب، ما الذي أصاب هذه البلاد؟ لا بأس. هل أصابكم عدو؟ هل هجم عليكم
ظالم، ثم ترى الحاكم يريد أن يخلد على الكرسي وأن يبقى حاكما على هؤلاء الناس بالرغم من أنوفهم، يريد أن يكون حاكما عليهم. هيئات يا رجل، لو دامت لغيرك ما وصلت إليه. أبوك كان في هذا المكان ثم أكله الدود، أين أنت أيها الرجل؟ أفل. لكن هذا عندما ترى مثل هذه الأفعال الذين يعيثون في الأرض فسادا ويسفكون الدماء، ماذا تقول؟ ماذا تقول؟ تعرف حقا أن الله يعني ليس غافلا عما يعمل الظالمون، كما قال سبحانه وتعالى: وإنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. سبحان الله العظيم. أيها الإخوة، نقف بعد ذلك مع قول الله تعالى: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. أيها الإخوة، النبي عليه الصلاة والسلام جمع الناس حوله عليه الصلاة والسلام وعلمهم ورباهم على أنه عبد الله ورسوله. كان دائما يربي أصحابه فيقول لهم: إنما أنا عبد الله ورسوله فقولوا عبد الله ورسوله. يعني لا تقولوا ابن الله ولا تقولوا هو الله، ولكن قولوا عبد الله ورسوله. إذن النبي عليه الصلاة والسلام ربى من حوله على هذه العقيدة، على عقيدة أن محمدا عبد الله وأنه رسول الله. ومن حول النبي صلى الله عليه وسلم عرفوا هذا الشيء وآمنوا بهذا الشيء. فلما مات الرسول عليه الصلاة والسلام بقيت الصلة الكبرى مع الحي الذي لا يموت سبحانه وتعالى. إذن أيها الإخوة، خذها قاعدة وخذها فائدة: أصحاب العقائد الحقة هم أصحاب مبادئ، ليسوا أتباعا للأشخاص ولكنهم أصحاب مبادئ. يعني الرسول عليه الصلاة والسلام ربى في قلوب الصحابة ليس تقديس الأشخاص ويعني عبادة الأشخاص، ولكن رباهم على عبادة الله وعلى العلاقة مع الله سبحانه وتعالى. لما مات الرسول ثبت الصحابة، لما مات النبي صلى الله عليه وسلم وكان زلزالا عظيما، كان زلزالا عظيما. عمر رضي الله عنه الذي إذا سلك فجا يعني طريقا سلك الشيطان فجا آخر، طريقا آخر، الشيطان يهرب من عمر رضي الله عنه. رفع سيفه رضي الله عنه وقال: من قال إن محمدا مات قطعت رأسه بهذا السيف. إنما ذهب محمد كما ذهب موسى إلى ميقات ربه وسوف يرجع. يقول هذا الكلام من هول الصدر وقوة الموت وقوة محبته لرسول الله، حتى أنه لا يكاد يصدق أن رسول الله قد مات صلى الله عليه وسلم. نظر إليه أبو بكر الصديق رضي الله عنه ونظر إلى الناس من حوله رضي الله عنه، ثم صعد منه رضي الله عنه فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أيها الناس، هذه الكلمة الخالدة العظيمة: أيها الناس، من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. إذن النبي صلى الله عليه وسلم ربى صحابته على هذا المنهج، ربى أبو بكر الصديق وهو أقرب الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، رباهم على أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، ورباهم على هذه المبادئ. إذن أيها الإخوة، نأخذ فائدة: أصحاب العقائد الحقيقية الذين لهم عقيدة حقيقية هم ليسوا أتباع للأشخاص، ولكنهم ماذا؟ أصحاب مبادئ. أصحاب مبادئ. الذي يحدث في الأمة الإسلامية اليوم من الطرقيين الذين يقدسون مشايخ الطرق
والذين يقدسون القبور، هؤلاء أين المبادئ؟ أين لا إله إلا الله محمد رسول الله؟ يعتقد اعتقادات لا أصل لها أبدا، ولا ساق ولا جذور، ولا دليل ولا نور. إنهم يعتقدون اعتقادات ليس لها دليل ولا برهان. كيف ذلك؟ يسألونه من دون الله، ويستغيثون به من دون الله، ويسألونهم الحاجات، ويسألونهم الشفاء، ويسألونهم الأولاد، وإلى آخره من الجهل. كل هذا من الجهل. الله يقول: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب لا أحتاج لا إلى ولي، ولا أحتاج إلى ضريح، ولا أحتاج إلى شيخ طريقة، ولا أحتاج إلى رجل بيني وبينك، فإني قريب منك يا عبدي، أجيب دعوة الداعي بدون واسطة إذا دعاك. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاك. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إذن دعاء غير الله والاستغاثة معناه أنك تطلب النجدة من غير الله. يا رجل، إن يونس عليه الصلاة والسلام لما ضاق في بطن الحوت وابتلعه الحوت لم ينادي في الظلمات على نوح، ولم ينادي على آدم، ولم ينادي على نبي من الأنبياء ولا صالح من الصالحين، ولكنه نادى في الظلمات وفي وقت الكرب العظيم: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. كان الجواب فاستجبنا له. من يحول بينك وبين الله؟ مجرد أنك تدعو معناها عبادة. كيف تجرؤ أن تجعل العبادة لغير الله؟ كيف تجرؤ على هذا؟ الدعاء عبادة. هل يجوز أن تركع لغير الله؟ الجواب: هذا كفر وشرك. هل يجوز أن تسجد لغير الله؟ كفر وشرك. لا ركوع إلا لله، ولا سجود إلا لله، ولا تقديس إلا لله سبحانه وتعالى جل جلاله. فإذا دعوت فالدعاء عبادة، لا دعاء إلا لله سبحانه. أيها الإخوة، نقف بعد ذلك مع قول الله جل وعلا: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. هذه الآية في مدح أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم، وهي تريك جانبا من جوانب شخصية النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. كيف كانت علاقته مع الصحابة، وكيف كانت نفسية النبي صلى الله عليه وسلم. فبما رحمة من الله لنت له، كان لينا مع الصحابة رضوان الله عليهم، وكان قلبه من أرق القلوب ومن أرحم القلوب صلى الله عليه وسلم. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، لكن النبي صلى الله عليه وسلم كان قلبه يعني كل من التصق به أحبه، وكل من عاشره أحبه، فلهذا اجتمع الناس حوله عليه الصلاة والسلام. يقول الشيخ السعدي عليه رحمة الله: فهل يليق بمؤمن يدعي الاتباع ويدعي الاقتداء بالرسول صلى الله عليه وسلم أن يكون يعني بعد هذه الآية كلا على المسلمين، يعني يكون ثقيلا وعائقا ويعني مشكلا؟ هل يليق بمؤمن أن يكون كلا على المسلمين شرس الأخلاق شديد الشكيمة؟ شديد الشكيمة بمعنى أنه إنسان صعب المعاملة، يعني توحل معه
تجد نفسك في ضعف، تريد أن تقنعه بأي شيء لا يقتنع، تريد أن ترشده لا يسترشد، يعني تأتيه من جميع الجوانب لا يصغي للحق. لا ينبغي هذا، لا ينبغي للمؤمن أن يكون غليظ القلب أو فظ القول. فظ القول غليظ القلب إنسان ما في قلبه رحمة، ليست هذه أخلاق المؤمن. إذا وجدت الرجل يرحم الصغير ويعطف على الكبير ويرحم الضعيف، وفي قلبه الإحسان للناس، وفي قلبه الرحمة بالسائل والفقير، إنسان له إحسان على الناس، ساءوا أو أحسن هو لا يهمه، هو رجل يريد أن يكتب اسمه في دفتر المحسن، يريد أن يسطر اسمه في سجل المحسنين عند رب العالمين. لا يهم ردة الجواب من الناس كيف تكون، المهم رب الناس. أنا لا أتعامل بالإحسان إلى الناس حتى يردوا الإحسان بالإحسان، ولا أتعامل بالإحسان إلى الناس حتى يقول الناس الله يجازيك خير على الإحسان، ولا أتعامل بالإحسان من الناس حتى يقول الناس بعضهم لبعض إن فلان من المحسنين. لا، كل هذا لا أبالي به، لا أريده، ولكنني أحسن إلى الناس حتى يرضى رب الناس. أنا أحسن إلى الناس حتى يحسن إلي رب الناس، فأنا أطلب الإحسان من المحسن سبحانه بالإحسان إلى عباده، بالإحسان إلى عباده. ارحم ترحم، تريد الرحمة تنزل عليك، ارحموا من في الأرض يرحمكم. الشيخ عبد الحميد كشك عليه رحمة الله تعالى في شريط من أشرطته يقول إن رجل لما كانوا في السجن، يعني كان من أحد السجناء مع الشيخ عبد الحميد رجل مريض عنده ما يسمى بمرض البواسير، فكان مسكين إذا ذهب يقضي الحاجة فإنه يجد عناء في ذلك ويجد تعبا في ذلك. وكان الشرطة أو الجند الحرس الذين هم حرس على الباب، يعني إذا أخذوا الرجل لقضاء الحاجة لا يجعلونه يستريح عندما يقضي الحاجة، وهذا رجل مريض مسكين يعاني الألم. فأحد الحراس بالرغم من أنه كان حارسا في السجن على الشيخ عبد الحميد كشك جاء يستفتي الشيخ عبد الحميد كشك وقال له يا سيدنا الشيخ، يا سيدنا الشيخ معناه هو مع مسجون، قال له يا سيدنا الشيخ أنا عندي زوجتي تعاني من المرض الفلاني ولا تنام الليل، ويعني كلما حملت أسقطت الحمل وتعاني من المرض، عندك لنا مخرج، يعني هل عندك حل في الموضوع؟ فقال له الشيخ عبد الحميد كشك اسمع يا ابني، عندنا الراجل ده، يعني عندنا هذا الرجل يعني رجل مريض، فإذا ذهب إلى قضاء الحاجة فارحمه، عسى الله أن يرحم زوجته. يقول الشيخ عبد الحميد رحمه الله تعالى، فكلما يأتي هذا الرجل حتى يريد يقضي الحاجة يأخذه هذا الجندي فيدخله لقضاء الحاجة ويجعله يستريح حتى يقضي حاجته مسكين ثم يعود إليه. ويعني تفرج عن هذا المسكين المسجون، هون عليه العذاب، معذب بالسجن ومعذب بالمرض، يعاني من عذابين، عذاب المرض وعذاب السجن، فيعني رحمه. قال الشيخ عبد الحميد والله ما هي إلا يومين أو 3 أيام حتى جاءني الحرس وقال لي يا سيدنا الشيخ الوصية بتاعتك جت 100%، الوصية بتاعتك علاجك الذي ذكرته لي نجح، الزوجة الآن ارتاحت وبتنام كويس ويعني مرتاحة والحمد لله. فقال له يعني الشيخ ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، الراحمون يرحمهم الرحمن. تريد رحمة الله ارحم من حولك، الدار، الجار، القريب، البعيد،
وارحم ولا تنتظر الجواب، لأنه أنا أريد أن أقول لك شيء واحد. الرحمة إذا جاءت من الناس فهي رحمة بسيطة جدا، هي لا تساوي شيء. لكن الرحمة إذا جاءت من الرحمن الرحيم رحمة ليس بعدها شيء. فهمت الآن ولا لا؟ يعني أنت تقدم ثمن بسيط والذي سوف تأخذه هو عظيم جدا. يعني قارن بين رحمة الإنسان ورحمة الرحمن، لا يمكن أن يستووا. يعني أنت عندما أنا أذهب إليك وأقدم لك رحمة، أنا رحمتك أعطيتك مال، ولكن هذه رحمة إنسان بإنسان، فهي رحمة مخلوق بالمخلوق، ورحمة من إنسان إلى إنسان. لكن الثواب الذي أنتظره أنا عندما قدمت لك هذه الرحمة ليس يأتي إنسان فيقدم إلي رحمة، ولكن تنزل علي رحمة من الرحمن الرحيم. فأنا أقدم رحمة، أنا أعطيك رحمة بسيط، ليست رحمة، هي شيء بسيط جدا، لأن يعني رحمة من إنسان إلى إنسان، ولكن الرحمة التي سوف أخذها هي من الرحمن الرحيم. ضع في الميزان وقارن. الرحمات التي أنت تعطيها للناس لا رحمة لا تسوي شيء، ولكن الرحمات التي سوف يرسلها الله إليك رحمات لا يمكن أن يتخيلها الإنسان. ارحموا من في الأرض، قارن بين الذي في الأرض يرحم في الأرض وبين الذي في السماء. هل يمكن أن تقارن الذي في الأرض بالذي في السماء؟ هل يمكن أن تقارن المخلوق بالخالق؟ لا يمكن. الراحمون يرحمهم من الرحمن، ولكن هناك فرق بين رحمة ورحمة. رحمة المخلوق بالمخلوق رحمة، ولو كانت رحمة عظيمة فهي رحمة مخلوق، ولكن رحمة الرحمن الرحيم عندما يرحمك الله كيف تكون تلك الرحمة؟ عندما يتغمدك الله بالرحمة، يتغمدك يغطيك من فوق إلى تحت بالرحمة، كيف تتصور، كيف تتخيل؟ فوق خيالك يا رجل، فوق متصور خيال الإنسان. ولهذا إذا تريد رحمة الله تسبب، يعني ابحث عن أسبابها، وأسباب رحمة الله عز وجل موجودة في الخلق، موجودة في خلق الله. مجرد أنك ترحم، والله لو رحمت البهيمة يرحمك الله، البهيمة لو رحمتها يرحمك الله. إن امرأة دخلت النار ليس في 100 هرة، ليست في 1000 هرة، ولكن في هرة واحدة، هرة واحدة، حيوان لا يذهب للمدرسة ولا يذهب للمستشفى، حيوان وليس له يعني سجل الأحوال المدنية يعطوا شهادة الازدياد، وليس يعني حيوان، حيوان مخلوق، حيوان لا يستعمل البترول، حيوان. إن امرأة دخلت النار في هرة، لكن عذبتها، حبستها، ولم يعني تقتلها، ولكن حبستها، منعتها من الماء ومن الأكل، حبستها، وما أطعمتها وما سقتها، فماتت هكذا، دخلت النار. إذن أيها الإخوة، يعني هذه أحاديث لا نمر عليها مرور الكرام، معروفة عند الناس، ولكنك لا تراها في حياة الناس. هنا المشكل، هل الحديث النبوي، هل كلام النبي عليه الصلاة والسلام يعني قاله عليه الصلاة والسلام حتى يسمعه الناس ثم بعد ذلك يمرون مرور الكرام؟ هل يعقل هذا؟ لا يمكن أن يقبله العقل. ولكن كلام النبي صلى الله عليه وسلم حتى يغرس في قلوب المؤمنين وفي قلوب أمة الإسلام هذه المعاني العظيمة. ارحموا من في الأرض يرحمهم من في السماء، الراحمون يرحمهم الرحمن، سبحان الله العظيم. فإذا الإنسان حديث
قصير، كلمات قليلة، لكن كم عدد من يطبق، كم عدد من يطبق هذا؟ صدقني والله العظيم لو طبق الناس المسلمون، لو طبقوا هذا الحديث، لو عملوا بهذا الحديث، لرأيت الأمة تعيش في خير والأمطار وبركات السماء من السماء، والله عز وجل يتنزل بالرحمة التي لا نهاية لها. لماذا؟ لأنهم أصبحوا يرحم بعضهم بعضا. طيب كيف كانت عقلية الصحابة مع هذا الحديث؟ أنا أتيت لك بهذا الحديث، ولكن عقلية الصحابة مع هذا الحديث كانوا يرحم بعضهم بعضا. الدليل أن الله وصفهم بهذا، قال تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء إيش؟ بينهم، لأنهم كلهم يعملون بهذا الحديث: الراحمون يرحمهم الرحمن. حتى أن القرآن من شدة أنه يرحم بعضهم بعضا، حتى أن القرآن سماهم بالرحماء، يعني قوم رحماء، أعطاهم الاسم، الله أعطاهم الاسم، سماهم بالرحماء، ناس يقطرون بالرحمة، يقطرون بالرحمة. يا أخي الناس اليوم مجرد أن يعني سبحان الله، لا أريد أن أدخل في التفاصيل، ولكن تشعر أن هذا الحديث الناس لا يعرفونه. الجار شبعان في أغنى ما يكون من الحال، وتجد جاره الآخر جائع فقير مسكين لا يسأل عنه ولا يرحمه. ولدرجة أن الناس لو رأوا رجلا يرحم الناس قالوا عن هذا الرجل مخبول في عقله. كيف أنت ترحم الناس؟ إذا رأوا رجلا يرحم الناس يقولون عنه أنت مخبول. لماذا ترحم هذا؟ هذا لا ينفع معه، لازم تعطيه بالعصا، لازم تمنع عنه. تقول طيب يا أخي هذا يعني من حقه أن يقول لك لا إذا رحمته ما ينفع معه الرحمة، لازم تعمل معه. ولكن هذا ضد كلام النبي عليه الصلاة والسلام، لأن الناس يعني التربية وعقيدتهم ومنهجهم وطريقة حياتهم يعني كلها عكس السنة، يعني لا يسمعون كلام النبي صلى الله عليه وسلم يعني في كل شيء. العامل مثلا يشتغل عند مدير العمل، النبي عليه الصلاة والسلام يقول: من غشنا فليس منه. ثم يأتي العامل يشتغل في البناء، إذا صاحب البيت غير موجود ويترك العامل يعمل بنفسه، فإنه 90% إلا من رحم الله سوف يغش في البناء، وإذا كان لا يغش سوف يعمل بدون إتقان، سوف يعمل العمل سريعا حتى ينتهي خلاص. ولكن الغش أكثر. ثم من الفرق أنه جاء صاحب العمل والعامل يشتغل، تجد صاحب العمل وراء العامل يقول له: اعمل جيد واعمل كذا، يعني العامل يكون تحت ضغط من صاحب العمل. ثم أيضا صاحب العمل عندما يأتي المال يقول له: لا أعطيك الشهر الجاي، الآن أنا عندي المال، أنا الآن عندي، هو عنده المال ولكن يعطل عليه. ثم يصبح العامل كل يوم يأتي يضرب على باب الرجل يتسول حقه من الرجل صاحب العمل. هل هذه الأمثلة وهذه القصص موجودة أم لا؟ موجودة. وعندما تأتي تتكلم مع الرجل يعني صاحب العمل يقول لك: لا، هؤلاء لا ينفع معهم إلا هذا، يقول لك هؤلاء ما يجوا إلا بهذه الطريقة، لازم تخليه تحت الصباط، إذا ما خليته تحت الصباط ما يعمل لك العمل. وأصبح المشكلة ليس يا أخي ممكن 10 5 15 20 50 100 من الناس لا يأتوا إلا تحت الصباط، ولكن هل الجميع هكذا؟ المشكلة الآن الذي أصبح عند الناس الآن أنه انغرس كمسألة يعني تربوية،
أصبحت في أخلاق الناس. وقد يكون العامل الذي جاء يريد أن يستلم منك العمل ليشتغل بالعمل رجل طيب ورجل مخلص وإنسان صالح ويحب أن يعمل العمل لوجه الله بالإتقان، ولكن بالرغم من هذا عندما يأتي يبدأ في العمل يأتي الناس ويقولون لا اعمل جيد، لا اعمل، بالرغم أنه رجل مخلص ورجل صالح، ولكن الناس يقولون لا يعني لأنهم تربوا البلد، الناس، المجتمع، كل الناس أصبح في عقيدتهم أنه لا بد، لا ثقة في العالم، لا ثقة في التاجر. التاجر يقول ب10 قل له ب1، لأن التجار غشاشين، لا ثقة في التجار. هكذا أصبحت عقيدة عند الناس، مبادئ، يعني لا تستطيع. عندما تأتي بعامل يقولون لك الأصل أن العامل لا يعمل جيدا، لا بد أن تكون معروف. تأتي بمقاول يستلم حتى يعمل لك البناء فيقولون نصاب، سوف يضحك عليه، لا بد. يعني دائما الناس مقدمين سوء الظن على حسن الظن. ما هو السبب؟ السبب أن المجتمع كله أصبح يدور في هذه الدائرة. الشركات لا تثق في الموظفين، الموظفين لا يثقون في الشركات، العمال لا يثقوا في الذي عليهم والذي عليهم، والدائرة مستمرة. الفساد، هذا لا يرحم وهذا لا يرحم وهذا لا يرحم من يرحم، وأصبح المجتمع هكذا مبني على هذه القاعدة: لا أمانة ولا رحمة ولا صدق، لا صدق. نسأل الله تعالى أن يجعلنا وإياكم من عباده الصالحين، ونسأل الله تعالى أن يجعلنا وإياكم من عباده المتقين، ونسأل الله تعالى أن يجعلنا وإياكم ممن ختم لهم بخاتمة السعادة أجمعين. اللهم ارحم آباءنا وارحم أمهاتنا، اللهم ارحم مشايخنا ومن علمنا حرفا من كتاب الله، اللهم ارحم من علمنا يا رب العالمين، اللهم ارحم أموات المسلمين أجمعين. اللهم يا رب يا سامع الدعاء يا مجيب من دعا، نسألك للمسلمين المرضى الذين في المستشفيات والذين في غرف العمليات والذين يعانون من ألم المرض، اللهم نسألك أن تعجل لهم بالشفاء وأن تداوي جرحاهم يا رب العالمين. اللهم نسألك لكل مسلم مكروب يعاني من كرب أو شدة أن تفرج عليه، اللهم فرج عن المهمومين وعن المكروبين، وارحم الضعفاء والبائسين يا رب العالمين. اللهم ارحم الأيتام والأرامل والمعوزين يا رب العالمين. اللهم اجعل في قلوبنا الرحمة، واجعلنا رحماء بيننا، واجعلنا من عبادك الصالحين يا رب العالمين. واختم لنا بلا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.